يبعث لنا اياها خي ابراهيم. لك وينه؟ وين السيارة؟ هذا يمكن هذا الزلمة كان ما يحكي شاف السيارة جايين بيها. عصابة. تلحلح. هذه؟ واقفة. يا بيي الإجرام رجعت لتنطرة. يا بيي لك خبط قلبي خسرت هلا. جا معناتها هلا إيه بده يمرق جوزها هون. هلا بينزل من السيارة. صوت رني حتى بالنص. لك هالناطرة مش قد عارفين فيه كانوا جايين حد هلا وانت ما يحكي على التليفون راح. هلا هلا نزل نزل نزلوا. يبين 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 يبين. لك أوسو علاوي. لك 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 لحقوه لحقوه. خبط قلبي لك وركض وراه من هذا. رجعت. لا ما رجع. بس هالركض وراه هود أوبة موتارية. هذا هذا معهم معهم. هذا صور صور. هذا معهم. وهذا هالعلموتة. يا بيي شو نحن بخطر، يا بيي شو نحن بخطر. ما فيك تكبروا هذا تبع لحقوه لحقوه. الموتير معه.